انا نفسي اعرف الغلط اللي غلطه الراجل ده شويه محنكين. من كام يوم وليد فراج صرح ان الدوري المصري ما بيشوفوش غير اهل بلده، لكن الدوري السعودي ينقل على 40 قناه. درب النصر والهلال هو درب الشرق الاوسط، اما درب الاهلي والزمالك ما بيشوفوش غير اهل جمهوريه مصر العالميه، درب بدون جمهور. ساعتها بقى المحنكين بتوع احلف بسماها وبترابها، كل واحد حضر قصيده الغزل بتاعته عشان ياخد بونت عند الجمهور ويلم كام متابع عاطفي من اطفال التيك توك. احنا كجمهور اهلي وزمالك نحفل على بعض عادي، بس ان ما يدخل غريب وسطنا لا والله ابدا ما يحصل. انتوا هتنسوا نفسكم ولا ايه؟ اهدى بس كده يا بابا على نفسك واشرب شويه ميه عشان مش هتلاقيها بعدين. هو انتوا الحج دايما بيوجعكم؟ الراجل غلط في ايه؟ انت لا عندك كوره ولا اخراج ولا تصوير ولا تسويق يا راجل، ده احنا احدى قطبي الكره المصريه ما عندهوش فلوس يسد اللي عليه، مش يشتري صفقات. المسؤولين بتوع الاتحاد والانديه كلها شويه لصوص. سبوبه واطلع اعمل لك قرشين. انت عندك جمهور؟ عندي بس في التلاجة. طب عندك ايه تفتخر بيه؟ مصر واخده افريقيا كتير كتير مشلتت يا حبيبي. طب خليك في افريقيا. على فكره الكوره مش بالفلوس، امال بايه يا حبيبي؟ بعملات بيتكوين. انت عندك انديه ايه في الدوري المصري؟ طب بقول لك ايه، ما تجيب افريقيا كلها كده كقيمه تسويقيه ونحط لك في المقابل كريستيانو ونيمار. يا جماعه والله اللي ما يشوفش من الغربال اعمى. احنا لازم نعترف ان احنا عندنا مشكله ومشكله كبيره. ما هو انت بتسف على كل دوريات العالم واخرها الدوري الامريكي وتزعل لما حد يفكرك بالحقائق بتاعتك وبعيوبك. تصدق بالله الكره في مصر اصبح اكل العيش فيها بالردح، كل شويه حد يطلع يردح للتاني عشان السبوبه تمشي. مش هكون زيكم عشان اوصل، مش هزايد ولا تاجر، انا عاجبني كوني سلحفاء تتمرقع.